بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أخواتي إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة صيدلية في بيتك. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وتكونوا في صحة جيدة. اليوم إن شاء الله في هذا الفيديو غنتكلموا على الكحة. غنشوفوا الأنواع ديال الأدوية اللي كتعطى في الحالة ديال الكحة، وكذلك نشوفوا الأسباب ديالها. اولا الكحه هي واحد رد فعل طبيعي للجسم ديالنا باش كيتخلص من هذوك المواد اللي كتكون في الجهاز التنفسي. يعني الانسان كيبقى كيكح، الجسم هو اللي كيخليك كتكح باش كتخرج هذوك المواد اللي كتكون عالقه في القصبات الهوائيه، كتخرجها على برا عن طريق الكحه. ومن بين الاسباب ديال الكحه كاين اسباب عديده، حنا نذكروا فقط 3 الاسباب واللي هي باينه بزاف. كاين نزلات البرد، الحساسيه والتدخين. وبالنسبه للادويه ديال الكحه، اولا الكحه فيها زوج الانواع، فيها الكحه الناشفه وفيها الكحه الرطبه اللي كتكون مصحوبه ببلغم. بالنسبه للكحه الناشفه كيتعطى فيها واحد السيرو بور لا توسيش. العمل ديالو انه كيوقف الكحه، مركز الكحه في المخ. من بين الادويه اللي كتعطى في هذه الحاله فيهم المواد الفعاله ديال لوكسوميمازين والكودايين اكستروميتروفان، بحال كودوتوكس او لا دريل او لا توبليكسيد. هذه الادويه كتعطى في الحاله ديال الكحه الناشفه، يعني اللي ما فيها لا بلغم لا والو. بالنسبه للكحه الرطبه، يعني اللي كتكون مصحوبه ببلغم، كيف كنقولوا التنخيمه اعزكم الله، كيتعطى فيها واحد السيرو اللي كيتسمى اكسبكتورون، يعني طارد للبلغم. العمل ديالو انه كيزيد افراز الماء من الرئتين، فكيقلل كثافه البلغم، وديك الساعه هذاك البلغم كيولي خفيف ويقدر الانسان يخرجه عن طريق الكحه. يعني هاد لي سيرو هادو كيخليوك تزيد تكح باش كتخرج هذيك التنخيمه اعزكم الله، ولا داك البلغم كيخرج على برا باش كيتصفى الصدر ديالك. من بين الادويه ديال الكحه الرطبه كاين لامبروكسول، كاين البروميكسين، وكذلك الكربوسيستين اللي كاينين في برونكوكود او برونكاتيول، بيكتريل. هادو كلهم ادويه كتعطى في الكحه الرطبه. كاين واحد الملاحظه ان الكحه في الاول كتكون ناشفه ومن بعد كترجع عامره. يعني ديك اليومين الاولى كتكون ناشفه ما فيها لا بلغم لا والو، ولكن من بعد الجسم كيكون هذاك البلغم باش كيزيد يخرج هذيك المواد اللي كتكون مازال لاصقه في القصبات الهوائيه، كيبقى يخرجها عن طريق البلغم. بالنسبه للاطفال فاش كيمرضوا بالكحه ديك عامين الاولى، يعني الاطفال اللي قل من 2 سنين، ما نعطيوهمش لي سيرو كيف ما كانوا، من غير لي سيرو طبيعيين اللي كيتكونوا على مستخلصات طبيعيه، اعشاب بحال البروبوليس، لوكاليبتوس، العسل. هادو ممكن يتعطاو 1 سنة الفوق، اما 1 سنة لتحت فما كنعطيو لهمش نهائيا لي سيرو، من غير الا كان هذيك الكحه كتكون فيها ديك البلغم اللون ديالو اخضر او لا اصفر. ديك ساعات نعطيو له لونتيبيوتيك حيت كيولي انفيكسيون ديال البرونشيت. الا ما كانت فيه لا تنخيمه لا حتى شي حاجه فكنعطيو له دي سيبوزيتوار اللي هما كوكلوسيدال، زائد داك اللود مير اللي كيعاون باش كيخرجوا هذاك السائل او داك البلغم عن طريق الانف. كذلك ممكن يعطيو لهم حتى دوك لي غوت ديال الكورتيزون اللي هما بيتاستين او لا سيليستين. كذلك ممكن يتعطاو للاطفال اللي قل من 2 سنين الا كان عندهم الكحه مع بلغم. بالنسبه للادويه ديال الكحه كلها كتعطى من مورا الماكله، يعني ما كاينش دي سيرو اللي كيتعطاو قبل الماكله، دائما من مورا الماكله. وحتى للناس الكبار الا كانت هذيك الكحه داك البلغم كان كيخرج فيه لون مغاير ماشي شفاف، كان كيخرج فيه لون اصفر او لون اخضر، ديك ساعه ضروري خاص الانسان ياخذ لانتيبيوتيك حيت كيكون انفيكسيون. خص ياخذ لانتيبيوتيك بحال الاموكسيل او لا ازيكس او لا اوغمونطان، زائد سيرو اللي هو اكسبكتورون اللي هو طارد للبلغم. كانت هذه هي الحلقه ديال اليوم، نتمنى تكون فاتكم. اي سؤال او ملاحظه قناه صيدليه في بيتك معاكم ورهن اشارتكم. ما تنساوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.